الجنة خذ بيدي يا حي ويا قيوم، ومن ينجي المهموم من الشدد. الله الله خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد، يسر أمري يا مقتدر واجبر كسري وأزل شددي. الله الله ضاقت بالأرض بما رحبت فسواك غياثي لم أجدي، طهر يا رب بواطننا وظواهرنا من كل ردي. الله الله هون سكرات الموت إذا أخرجت الروح من الجسد، يا مالك يوم الدين ويا من عز وجل عن الولد.